السلام عليكم الاخوان. حنا بالنسبة كنبيعوا شي وحدين، شي منتقدين قال لك تتبيعوا فوكس ماشي d'origine وهذا وهذا. حنا الاخوان كنبيعوا هاد الماركة ومشيت تيسول عليها بنادم. هادي راه تكون فيها باش تعرفها d'origine، كتكون فيها فوكس كبيرة مكتوبة هنايا مطبوعة ومغلفه بالميكا بحال هكا. اما هاد الاخرى ما كتكونش فيها فوكس، هادي ما كنبيعوهاش حنايا الاخوان، راه رخيصة في السوق. ثاني حاجة كتشد الكرتونه كتقلبها بحال هكا، هانتوما هاد فوكس المزيانه كتلقاو فيها هاد الجدول هاد QZ كما كتشوفوا معايا. هذا راه ما فيهش، هذا راه ما كنبيعوهاش الاخوان، كنبيعو حنا هاد المزيانه راه فيها الضريبة، السجل الضريبي، الرقم الضريبي والتعريف الموحد والرقم السجل التجاري وكلشي هذاك الشيء مكتوب فيه هنايا. هادي ما مكتوباش فيها الاخوان والو، هانتوما ما كتشوف فيها لا طابلو لا والو. هانتوما انا قلبتها، هاد الطابلو تيكون هنايا وفيها كتبه كبيرة، يعني هادي ما كنخدموش بها، ما كنصحكمش بهادي، كنصحكم بال d'origine. السلام عليكم.